دابا انا اللي غيهربوا ليا بالرجوله هاد اللجنة المراقبين اللي ما مشاوش للمرسى باش يعرفوا علاش الحوت غالي، ومشاو عند عبد الاله داك الدريويش اللي كيعاون الدرويش باش يعرفوا علاش كيبيع الحوت رخيص. في الاخر قال لك اسيدي ما لقيناش عنده التلج. رحت واحد التجربة زوينه، جيت للثلج، شفت كوريا، شفت ال BTS. ما كاينينش في الحقيقه، ما كاينش BTS. شفت السياح اللي كيجيو لهذاك الجامع الفنا، اللي كاينين في جامع الفنا ديال كوريا، كنقول لهم حنا الشينوا، هما هذوك اللي شفت، نفس الوجه، نفس الكماره، كيتشابهوا كاملين بحال بحال. اما ال BTS ما كاينينش لحد دابا. باقي كنقلب، بغيت شي واحد يكون طويل وقوي زوين. قالت لي الدريه ما كيخرجوش الثلج، كيخافوا يموتوا بحال الفلالس. حيت كنضحك معكم، ولكن في الموضوع ديال الزواج بصح زعما كاينه، كنقول من هنا واحد عامين عاد نكون موجود، عام يعني عام بركه. وعندي بعض المواصفات اللي خصهم ضروري يكونوا في الراجل. دابا انا كبيدات ديالي خصكم تعرفوا باللي راه والله حتى الوقت ما عنديش، parce que والله الا بصح البنات زعما انك تدخلي في شي علاقة زوج. سيادنا، في اطار كل ما يروج عبر مواقع التواصل الاجتماعي، هذه الحلقة اللي غتكون spéciale واللي غيكون فيها بزاف ديال الامور اللي غنطرقوا ليها. لهذا الاخوان اللي كنتو اول مرة كتشاهدوا هذه القناه، ما تبخلوش عنا بالاشتراك، و bien sûr عجبكم المحتوى ديرنا like، خلينا commentaire وندخلوا على بركة الله. كما كنعرفوا الاخوان، شيماء هقهق اللي كما كنعرفوها عبر مواقع التواصل الاجتماعي، مؤخرا كانت مشات لدبي، من مور دبي مشات لواحد الوجهة غير معلومه، من مور هذيك الوجهة غير معلومة مشات لكوريا الجنوبيه، وتما كاين الاخوان قال لك بغات تلاقى BTS. اي المهم خليكم على الفيديو، كاين بزاف ما تشوفوا فيه. وكذلك غنتكلموا على شيماء شين اللي بدورها ان تكلمات على حياتها الخاصه، وكذلك واش كتفكر في الزواج او لا. اكتشفوا هادشي في هاد الحلقة. دابا انا اللي غيهربوا ليا بالرجوله هاد اللجنة المراقبين اللي ما مشاوش للمرسى باش يعرفوا علاش الحوت غالي، ومشاو عند عبد الاله داك الدريويش اللي كيعاون الدرويش باش يعرفوا علاش كيبيع الحوت رخيص. في الاخر قال لك اسيدي ما لقيناش عنده الثلاجة، السيد يلاه بادي فهمت، والله فهم عقلك غيحبس، عقلك غيحبس. هادشي اللي بغى يهربوا لنا حنا كاملين اخويا، راه منين شفناهم حنا تما قلنا واش بغينا نمشيو نشوفوا الناس اللي غيراقبوا الاسعار شنو كاين. جاي كيراقبوا واحد كيبيع الحوت ب5 دراهم وكيقول له علاش ما حاطش التسعيره، يلا هضر انت. وبدورو الياس المالكي حط واحد story هذا الصباح وقال بان خليو الدرويش يعيش، راه حنا خاسرين معاكم، حنا كنتزادوا هنا في المغرب خاسرين معاكم 2-0، كما كتشوفوا ال screen اللي دار امامكم حاليا. يعني الله يدير شي تاويل الخير وخلاص. ربحت واحد التجربة زوينه، جيت للثلج، شفت كوريا، شفت ال BTS. ما كاينينش في الحقيقه، ما كاينش BTS. شفت السياح اللي كيجيو لهذاك الجامع الفنا، اللي كاينين في جامع الفنا ديال كوريا، كنقول لهم حنا الشينوا، هما هذوك اللي شفت، نفس الوجه، نفس الكماره، كيتشابهوا كاملين بحال بحال. اما ال BTS ما كاينينش لحد دابا. باقي كنقلب، بغيت شي واحد يكون طويل وقوي زوين. قالت لي الدريه ما كيخرجوش الثلج، كيخافوا يموتوا بحال الفلالس، حيت بيضين وقايقين وشهامه يذوبوا، كيذوبهم الثلج والبرد. قالت لي كيخرجوا في السخون. ايوا خاصني نرجع لكوريا في الصيف. في الصيف قلت غادا نرجع لكوريا. قلت للسبيطارات الاطباء، ماشي BTS، اطباء، طبيب قلت هكا، قال فاضي خليط حنقول ما كاينش داك les figures، داك مانيكير وداك الشيء ما كاينش. اذا غادا على ال BTS مشات تما، قالت لك لقات السياح اللي كاينين في جامع الفنا. ايوا هضر انت، من حقها يطلع على الدم، ما لقاتش 2 متر اللي بغات. كبيدات ديالي، نعستو ولا مازال؟ سعداتكم اختي، والله اي وحده غتنعس سعداتها، انا ما غاديش نقدر نعس البنات. شوفوا موجده قهوة غير باش نبقى موقده، حيت خاصني نمشي حتى لكازا. كبيدات ديالي، غتقولوا لي اش غادير شيماء في كازا؟ حانش خاصني نمشي للمطار كبيدات، parce que الطيارة عندي، الطيارة كبيدات ديالي في الصباح بكري ان شاء الله. الله يوصلني على خير، دعيو معايا كبيدات. ما كرهتش نبقى في المغرب، المغرب غزال، الجو غزال، الناس غزالين، عندي صحابي وعندي حبابي وعندي عائلتي وعندي خوتي، ولكن كبيدات ديالي راه المكتوب ما منه هروب، المكتوب. انا ملي كنت باقا صغيره، كانت عندي 14 15 عام، كان الحلم ديالي نمشي نعيش في فرنسا. الايام الحمد لله، صراحة بحمدك وشكرتك، والله تمنيت فرنسا، كنت كنطلب الله ورزقني، رزقها ليا، الحمد لله، شكرا لله. ولكن دابا صراحة طلعت ليا في راسي اخوتي، كذبش عليكم، هي زوينة صراحه. ولكن بغيت تايلاند. كبيدات ديالي، خصكم تبقاو دابا مونسيني باش ما نعسش. كبيدات، عندي ال vol غيمشي عليا. والله الا كنحس براسي في واحد النعاس ماشي عادي. سمعوا كبيدات ديالي، شنو بغيت نقول لكم؟ علاش انا راجي؟ شوفوا، سبحان الله العظيم، 4 ايام دغيا داز. انا جيت نهار السبت البنات للمغرب، السبت، الحد، اثنين، اليوم الثلاث، 4 ايام. دابا حنا دخلنا في الاربع. سبحان الله، والله الايام دغيا كطير. تبارك الله وصل على النبي. والله بحال البارحة البنات، عندي 18 عام وغادا لفرنسا فرحانه. سبحان الله والله العظيم. وشوفوا دابا عندي 26 عام اخوتي، شحال دازت؟ 6 سنين، 8 سنين اخوتي كي وحق الله العظيم. سبحان الله، عاد البارح كنعقل على راسي ولدت بنيته ديالي ورده، هاي دابا تبارك الله عندها 7 سنين. البنات غمضوا عينكم، انا عندي 30 عام. غمضوا عينكم، هاي 35. داكشي علاش الانسان يستمتع. والله الا استمتعوا بالوقيته ديالكم، ما تعصبوش، ما رخفوها في يد الله وديروا علاش تولي. خاصني الصراحة شي نهار ندير لكم شي ستوريات ونقول لكم دابا انا بحكم انني عندي 26 عام، شنو الحاجات اللي تمنيت لو كان رجعت بيا الوقت، زعما ال20 عام مثلا، في العشرينات، شنو الحاجات اللي تمنيت انني نديرهم وتناد دابا في 26 عام تناد معايا الحال. حيت attention البنات، العقل ديال 20 ماشي هو ديال 22، والعقل ديال 22 ماشي هو ديال 24، والعقل ديال 24 ماشي هو ديال 26. وانا عارفه راسي دابا شي ما 26، اجي عاوتاني ملي تكون عندي 28 نبقى نندم على شي حاجة تنديرهم دابا، وعاوتاني ملي تكون عندي 30 تكون عندي عقلية اخرى. mais تيقول لك من اروع فراسكم، انا ديما تنقولها لكم، البنات القدامى اللي متبعيني عارفين فراسكم، انا متشوقة نوصل لسن 30 parce que تيقول لك هذاك هو افضل عمر. البنات اللي عندهم 30 عام، عافاكم قولوا لي الصراحه، لو كان مثلا ترجع بكم للعمر العشرينات، ياك دابا الثلاثينات ماشي بحال العشرينات، لو كان نرجع بكم لعمر العشرينات، شنو الاغلاط اللي ما ديروش وشنو الحاجة اللي انا النصيحة اللي نقدر نعطي للبنات اللي عندهم من 20 عام وانتي طالعه، 19، 20، 21 هكا، يعني يكون رجع بيا انا الزمان اللور، هو انه نتكونسونطرا على حياتي المستقبليه، يعني نخدم. parce que انا البنات امتى تحلوا لي العينين؟ امتى؟ ما تيقوش البنات، OK، parce que في داك l'âge تيكون مازال كيتلعب لنا بالعقل ديالنا. ولا بصح ما تيقوا في حتى شي واحد، ما كاين لا حب لا حتى حاجه. الا كان شي حد بصح كيبغيك وباغيك راه كيجي لداركم، كيكبر بيك وكيعز بيك. داكشي الاخر ما تيقوش به. والله سمعوا مني نقول لكم، كان شي ولد الناس يستاهلك طبعا، شي خدمه، شي واحد ولد الناس لا يزيد بك القدام، اللي كتشوفي باين باين العربون غيزيد بك الفوق، توكلي على الله، pourquoi pas. ضروري ضروري زعما. par contre ما تلاهيش على حياتك المستقبليه، وتزوجي مرحبا والف مرحبا، ولكن ضروري تنتي تخدمي على راسك. تنتا حبي ديري فلوسك، ديري طوموبيلتك، ديري دويرتك، تهلاي في راسك، لبسي وتقادي وشري اللي بغيتي، ما تكوني معوله على حتى شي واحد. تهلاي في والديك، تهلاي في ميمتك، تهلاي في باك حبيبك، تهلاي في خوتك، فرحي الناس اللي قرابين ليك، ما تيقيش في الصحابات. وانا زعما كنصيحه اللي نقدر نقول هو انه اجلوا فكره، ماشي سهله، ولكن الا قدرتي اجلي فكرة شريك الحياة والزواج وداكشي لواحد certain âge واحد، وخدمي على راسك، خدمي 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 بصح. دابا وصلنا لواحد الوقت ماشي سهله، ولكن راه زعما ماشي بحال شحال دي كانت المعلومة صعيبه. خدمي على راسك، ديري فلوسك، ديري رزقك. دابا تبارك الله وصلنا لهاد، كاين انترنت، كاين بزاف د الحاجات، تقدري غير من الدار ديالك وتخدمي، يعني ديري شي حاجة هكذا sur internet، فهمت؟ كاين عطا الله ما يدار صراحه. والله البنات الا عطا الله ما يدار. والله والله انا زعما كبيدات ديالي، انا كشيماء عرفتي امتى حضرت عقلي مزيان؟ زعما وليت بعقلي، وليت، parce que انا نقول لكم واحد الحاجه، كي كتلعب ليا بعقلي دغيا دغيا، انانية والله تا بصح، والله درويشه، والله والله تدري معاكم بالمعقول. كنت دغيا كنتيق، والله ما عرفتش واش داكشي من الصغور كتكون، ما عرفتش، oui من الصغر. هضره طويله، oui. لا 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 بصح امتى غادي ندير عقلي البنات وغادي بحال غادي نحل عيني؟ مني درت ديك 23 عام. 23 عام حليت عيني. كنت كنقول شي ماش كتخوري في هاد الحياة ديالك، توقضي جمعي راسك. دابا انا نهضر معاكم من قلبي. دابا انا البنات شي بعض المرات انا نقول لكم واحد الحاجة. دابا انا ملي درت 23 عام قلت شيماء ما يدخل حتى شي واحد لحياتك، كنهضر على زعما شي راجل ولا شي حاجة، ما يدخل حتى شي واحد لحياتك، غتكونسونطري. parce que صراحة كنت كيتدق بزاف والله الا بصح، كنت طلاقت بزاف المشاكل والروينه. انا صراحة من صغري وانا تزوجت على 17 عام، وليت على 18، المشاكل، طلاقت، الروينه، العذاب، فرنسا كانوا يمشيو لي الوراق، معايا خويا بلا وراق، بنتي باقا عندها 6 شهور. ديك الاحساس ديال ما عندك حتى اورو، نار شحال صعيب. ولكن كنت ديما سبحان الله هادي ديما فيا، نبقى نقول ما تخافيش شيماء ربي كبير. ما كنتش كنخاف، انا عارفه راسي ما عندي حتى اورو في الجيب، وكنت كنقول ربي كبير. وكيدوز سبحان الله شي ايام ربي كيرزقنا البنات رزق ما كان رزق ماشي عادي. عاوتاني كدوز الايام وكيمشي ديما ربي. خش على الموضوع، انا رجعت لكم كبيده، درت 23 عام قلت شيماء اش غديري؟ غتخوي راسك من شي حاجة سميتها زعما راجل ولا زواج ولا لا، صافي تزوجتي في واحد l'âge صغير، ولدتي بنيته ديالك، دابا الخدمة الخدمة الخدمة، مستقبلك مستقبلك، عندك بنيتك، عندك والديك، عندك بزاف ديال الحاجات. انا واحد الانسانة طموحه من الصغر ديالي، احلامي الحمد لله، كل انسان شنو ربي زعما الاحلام اللي كيعطيه. احلامي باغا ندير، كنت باقا صغيرة كنقول خاصني ندير طوموبيل، خاصني ندير دار، خاصني ندير. احلامي ديما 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 كبار. اللهم لك الحمد ولك الشكر. الله يقدرنا يا ربي، الله يقدرنا كاملين نوصلوا داكشي اللي متمنيين. كلشي ديال الله، كلشي ديال ربي الحبيب. قلت لكم صافي تكونسونطريت على راسي مزيان صراحة. الله مني درت هذا الهدف ولا مني حطيت هاد الحاجة في راسي وانا غادا مزيان. ولكن دابا انا مثلا صراحة الله دابا فهاد دابا كبيدات الاعوام اللي فاتوا كنت صراحة محيده فكرة ديال اني نعاود حياتي ولا نتزوج ولا شي حاجة من راسي بمرة. كنت كنقول لا تكونسونطراي على الخدمة. مؤخرا سي بدات تجيني ديك الفكرة، كنقول الا كان شي ولد الناس وزعما لقيت فيه داكشي اللي بغيت وبان ليا ما ارتحيت ليه et cetera، oui علاش لا. ولكن كنقول en même temps كنقول لا ماشي دابا. ولكن هو الصراحة ملي كنفكر بالعقل ديالي كنقول واحد عامين ان شاء الله. شحال تكون عندي ديك الساعة؟ 28، top 28. ديك الساعة نقدر نتوكل على الله. ديك الساعة غنكون، parce que راه صعيبة البنات، صعيب نوفق ما بين، راه صعيبة والله. قل ما تبانش لكم نتوما كبيدات شي حاجة انا اللي عارفاهم. صعيبة انك توفقي ما بين انك باغا تخدمي وباغا تدير بتماره وباغا. انا بالنسبة للبنات اللي كيكونوا مزوجين وزعما في les réseaux sociaux، والله احتراماتي ليكم، اقدركم زعما، parce que راه ماشي سهلة، والله ما سهلة البنات. انا كتجيني صعيبة. après واقيلا ملي تيكون واحد الراجل متفاهم معاك، يدو في يدك، وقيلا ما عرفتش صراحة، عارف زعما عارف داكشي، ما عرفتش وقيلا parce que هادشي بنات les réseaux sociaux راه عندك نصحاب لكم والله pour moi كيدي الوقت، كيخصك الطاقه، كيخصك الجهد، كيخصك بزاف د الحاجات. انا ما تندويش على les réseaux sociaux parce que انا ما عنديش غير les réseaux sociaux، عندي حاجات وحدين اخرين. وانا من واحد النوع ديال الناس، كاينين ناس بحالي وكاينين الناس اللي لا. انا من واحد الناس ما كنقدرش نعطي بزاف ديال الحاجات، نعطي غير في حاجة وحده. مثلا غنتزوج غنعطي غير في الزواج، غنكون زوجه ناجحة. وإلا كنت في les réseaux sociaux انا راني ناجحة، راني number 1. كبيسه كنضحك معكم، ولكن في الموضوع ديال الزواج بصح زعما كاينه، كنقول من هنا واحد عامين عاد نكون موجود، عام يعني عام بركة. وعندي بعض المواصفات اللي خصهم ضروري يكونوا في الراجل. دابا انا كبيدات ديالي خصكم تعرفوا باللي راه والله حتى الوقت ما عنديش، parce que والله الا بصح البنات زعما انك تدخلي في شي علاقة زوجيه في الاول كيكون تعارف وداكشي، من بعد كي pour moi une relation خاصها الجهد اخوتي، ديك oui والله خاصك الجهد، خاصك الطاقة، خاصك دير هذاك الراجل خاطر، خاصك خاص بزاف ديال الحاجات. ولا واقيلا مازال متلاقيش مع الشخص المناسب، oui ربما الشخص المناسب، mais ان شاء الله غادي يجي في الوقت المناسب. جاي على عودو كيشرع ليا لالو، جاي على عودو. كنضحك معاكم والله.